Aldi اسبانيا مدريد. مرحبا بكم البنات. نشوفوا هذه السمانه واش جابوا، يعني صوالح جدد كيما هذه الماكينة هذه الصغيره، تقدري تديها في الشنطة تاعك، la valise، كي تروحي تسافري ولا ما تديركش بزاف بلاصه، ديري les anglaises ولا curly ولا كل واحد كيفاش. ها وكاين هذه الماكينة تاع الحلاقة تاع الرجال، تقدري تديها même cadeau، راهي 19.99، تاني شابه. هذا الصوالح تقدري تديهم cadeau للرجال، la famille تاعك ولا حتى واحد اللي يخدم الحلاقة يحتاج وحده كيما هكا. وكاين هذه دير ماساج باش تنحي هذوك يعني الزوائد الدهنيه، السيلوليت، هذو العفايس. فيها هذا الراس تانيك وفيها ال chargeur تاعها، راهي 14.99. الناس اللي يحبوا يديروا ماساج وهذا الصوالح، الماكينة كيما هذه ننصحكم بها. انا شريت وحده من براون من ليدل، الصراحة روعه روعه روعه. انا كل ماكينة نستعملها توجعني، ما نقدر لهاش، بصح براون سيلكي بيل يا البنات روعه، ما توجعش كامل. هذه ثاني شابه وراهي رخيصة بال chargeur وكامل. وكاين هذيك اللي تنحي الشعرة كالمقص، شغل كل الموس تاع الحفافه، هي هكذا بصح تجي مدوره. هذيك ثاني هايلة، شريتها من ليدل، ثاني هايلة الصراحه. خلينا من ليدل هذا، دوكا انا نهضروا على الدي واش جابوا. شوفوا هذو toilettes de douche، راهي 7.99، كبار و les couleurs تاعها شابين، دائما يجيبوا في ال clair دائما. وكاين هذه في ال jaune، في الموتارد. وكاين هادو toallettes de mano 5.99، ثاني ماهمش صغار بزاف، تلقيهم 50 على واقيلا 30، المهم هم مكتوب، المهم كبار، تستعمليهم ليدك، لوجهك. هذه ماكينة تاع الأظافر، الناس اللي دير الأظافر تاعها تطليهم وباه شغل ينشفوا كيما يديروا في les salons كامل، احسن ما تروحي الصالون تدفعي بزاف دراهم وكامل. انا صراحة هذه ما تفيدنيش، ما نستعملش طلاء الاظافر، ما نستعملوش خلاص. هذه اللي عجبتني بزاف تاع الفرن، اللي ما عندهمش الشباك تاع الفرن يدي وحده كيما هذه، يعني تزيدي لها تنقصي لها على حسب الفرن تاعك. انا خصتني وحده، ما كانش عندي الصراحه، نحط بلاطو ومن بعد نزيد نحط فوق بلاطو صغير زعما بيتزا ولا une tarte، ولا الحرارة ما نحسهاش تطلع لي بزاف كيما هذا، فهمتوا؟ مزيان لقيتو شغل تدخلي هنايا، شوفي عنده boulon تحطيه باه ما يتفتحش، à chaque fois تنقصي تزيدي على حسب الاستعمالات نتاوعك. ورخيص، واقيلا 6 اورو، 6. هما دايما هذيك 99 يزيدوها، مانيش عارفه علاه. المهم نظن 6 ولا 6.99، المهم رخيص، même ال matériel تاعو مليح، ماشي من النوع هذاك اللي هاي لك 5.99، ايه 6 اورو. وكاين هادو جابوهم جدد، هادو السيليكون، هادو يتطويهم، شوفي كيف تطويهم وبالمخطط تاعهم تحطيهم في المكان، يعني باه ما يديولكش بلاصة بزاف، يولوا بزاف plats. هادو تستعمليهم في الفرن، طيبي بيهم واش تحبي. راهم تقريبا 5 اورو، 4.99. كاين هادو تستعمليهم، اول مرة نشوفهم، تحطيهم فوق القدرة تاعك تفوري فيهم الخضار، ولا كي تفوري الروز في الماء، تغلي عفوا الروز في الماء ولا سباغيتي، بهذاك الماء ما يطلع لكش، تحطيها من الفوق تهبط لك هذاك الماء. هذه شغل حنفية هكذا، تحطيها فوق ال bouteille هذه تاع بلاستيك باش تعبي الماء à chaque fois. كانوا انا شفتهم في القرعة تاع الزجاج، دوكا جابوهم باش تركبيهم في القرعة تاع البلاستيك، مليحة. شوفي طيبي فيهم هذوني وليت ليهم، طيبي الحوت، طيبي المهم واش تحبي داخل الفرن. هما صغار ما مش كبار بزاف. هامليك هي olla تستعمليها في الطبخ. انا السيليكون ما عنديش معاه، ما نستعملوش كامل لا في الحلويات ولا. نروحو منا نشوفو جابو هذا الخارة ولا الطاس اللي فيه يعني باش تقيسي الماء ولا اي حاجة تحطيها تقيسي. هاي ليك 11.99 يا عمري. عندك هذو اللي تحطي فيهم الماكلة كي تروحي pique-nique ولا يعني تخرجي خرجه، تحطي الماكلة تاعك باه ما تبردلكش. شوفي كيف تطويها، ما تديلكش بلاصة في الطوموبيل، ما فهمتوا. والداخل هذا ال matériel تاعها يخلي الماكلة سخون. هذا ال matériel اللي راه بلون البلاطه راه يخلي لك الماكلة سخونة وخفيفة خفيفة ريشه. كاين هذا wok نظن مليحة. انا شريت من قبل واحد اخرين يجوا مغلفين بواحد ال matériel كشغل يجوك كحوله لداخل، هذوك ماهمش ملاح parce que يتقشروا، الا تقشروا خلاص، parce que من تحت راهم الومنيوم يغطوه بهذيك المادة باش تقدري طيبي فيها كيما هذه presque. بصح ماشي هذه ما فيهاش الطليه هذيك، فهمتوا؟ تجي فيها شغل طليه. انا شريت زوج منهم وتقشروا لي ورميتهم. المهم هذو ما يتقشروش نظن، هذو لا، لازم تحاذري عليهم. وجابوا هذو القلايات الهوائية، جابوا منهم بزاف المرة اللي فاتت خلاص، ودوكا زادوا جابوا منهم. مانيش عارفه الا ملاح ولا شحال الوقت يدولك ولا، parce que مانيش عارفه، على حسب la marque بالك. parce que انا القلايه هذه تطول لي نص ساعة ولا ساعة باش طيب لي بطاطا ولا، انا ما نديهاش صراحة، ولا باش تحمر لي الدجاجة ولا non، بزاف. ثاني تاع تريسيتي، وتريسيتي هنا غالية، ماشي كيما هذوك تاع ال pique-nique. هام ليك 9.99، فيهم les couleurs شابين. وهذه تاع ذوبي عليها الشوكولاتي، يعني تحطيها فوق الميسا ولا تحبي ديري فريسة فواكه plátano، تحبي même موسكوتشو عفسه. المهم تقعد لك الشوكولا هذيك ذايبه تسيح كالفواره. عندك هذو 11.99، هذوك تاع les gens يحبوا يمشيو بهم برا. عندك هذو البساطات كبار ملاح 3D للصيف ملاح. وكاين هذو 2 اورو، اشكال وانواع تاع هذو البلاستيكات، تحطيهم في الثلاجة ولا تحطي فيهم الماكلة الزايدة ولا. هذا انا عندي واحد ماشي كيما هذا presque هكذا. المهم الفوق هكذا تسخني فيه الخبز، كلشي يعني الكرواسون. المهم في الشتاء يفيدك بزاف، في الشتاء تاكلي خبز جديد طازج بزاف مليح في الشتاء. هذه نظن بلاكا شوية تشوي عليها فلفل ولا على حسب واش مكتوبة، اول مرة نشوفها انايا. يعني مش ضرورية هذه، مش حاجة يعني اللي هاني نوريكم العفايس اللي تستعمليهم. وجابوا هذو الباربكوا، كاين دورة كاين هكذا، هما صغار 19.99. شوفوا دار لهم promotion مليح. واحد عنده بالكون صغير ولا يحط هكذا صغيرة. جابوا هذا ال réchaud اللي تحط عليه طاجين طيبي عليه كسره، الله الله كيما حنايا في البلاد، روعه صراحة، بصح غالي 49.99، مش عارفه وعلى هكذا غالي تاع الغاز، بصح مليح. واحد عنده لي تسع في الدار، عنده تراسه كبيرة ولا jardin ولا. جابوا هذو تاع المخدات مع تاع ال coton، نفس اللون نفس المهم مخدات فيهم زوج، و coton 100%، يعني 100% قطن، même الملمس تاعو مليح. راهم 6 اورو نظن. ايه انا قلت ندي منهم. وكاين تاع ال coton deux places ثاني شابين. من الاحسن واحد يختار الوان اللون الابيض، parce que على كي طاشالك ولا تحطي له جافيل ويولي جديد. ولا عندك الابيض بزاف مليح يعني تغيري. انا نحب بزاف الابيض surtout في الصيف، يعطيك برودة، يعطيك تحسي بالنظافة، تحسي بالراحة. صح حاجة بيضاء مليحة. عندهم les couleurs، عندهم gris، عندهم في ال orange. vamos vamos vamos. هذو ما كاش منهم بزاف، ما نعرف الا داوهم ولا. المهم هذوك اللي بقاو على حساب كل واحد والالدي، يعني اللي قريب ليه يشوف واش عندهم واش ما عندهمش. وكاين هذو تاع يعطوا الريحة للدار مليحة، تشعليها يعني تشدلك بزاف. هاملي كاين بزاف ناس يشروهم من الامازون وكامل. هامليك الدي جابوهم الوان واشكال، مدورين مربعات، يعطوك ريحه شابه للدار. وقيلا راهم 7، اي 7.99. كاين في ال vert، كاين شوفوا شابين، كل وحده والريحه تاعها. وكاين انا ندي هادو صغار ثاني يعطيو ريحه، انا ندي هذوك البيوضه عادي parce que نسحقهم فقط نطيب عليهم لاتاي. كاين auto البنات، هذا بلا vapeur bien sûr، هذا راهو ويعني كبيرة حجم تاعو 24.99. وكاين هذا السوايع شابين جابوهم جدد، شغل كادغ، شوفوا اللون تاعو شباب. كاين هذه بيكادورة تاع البصلة ولا الثوم، يعني صغيرة الحجم، هذه عندهم بزاف اللي جابوها، كي تقعد لهم واحدة ولا زوج ولا يحطوهم بنص السعر. نظن في كامل الدي كاين هكذا. كاين هذو ثاني جابوهم، هذو ماكاتشينو، هذه تاع la Chine، راه كاينه تاع 23.99 وكاينه 49.99. مانيش عارفه هذيك اسكوبا، هذه اسكوبا وقيله بلا vapeur، مانيش عارفه، ما قريتهاش مليح. مهم عندهم فرق بيناتهم. هذه تاع la Chine هي نظن بلا vapeur هذه. المهم هم جابوا منهم الاسبوع اللي فات. كاينين هادو ثاني حطوهم من هذيك المرة، قعدوا لهم شوفوا ب2 اورو، خلاوهم رخاص. بلاطو تاع ديري فيهم les tartes ولا واش تحبي.